أخواني فني الصيانة المنزلية. بالفيديو السابق تحدثنا عن كرت غسالة التوماتيك، وقسمنا الكرت إلى 3 أجزاء: دائرة تغذية 220 فولت، دائرة تغذية 12 فولت، دائرة التحكم أو الكنترول. بهالفيديو إن شاء الله رب العالمين رح نفصل دائرة تغذية 12 فولت. من أجل عدم طول الفيديو قمت في رسم مخطط على الفيكتشر، مخطط طريقة سير الفولتية في الدارة. بداية من مدخل 220. هذا كارت لأرتشليك. المدخل عطول على الفيرستور. هاد في له اجرتين، اجر بتكون على ال واجر بتكون على الان. اذا قلبناه هيك راح نشوف هي الاجر الان، يعني هذا داخل التيار، وهي الاجر الثاني. هن بيجوا اتخن شيء، يعني هذا اذا فصلنا هيك حطينا هذا هيك بالنص راح يكون هذا كنترول هذا الطرف، وراح يكون هذا الحامي، يعني هذا الحامي وهذا الكهرباء الساكنة. وعندنا هذا الكارت نفس الأمر. هذا هيك بيكون تيار حامي، يعني تيار 220، هون تيار التحكم أو الكنترول. بس هذا بيشتغل على السلكتور، يعني هي بتكون جاكيت دخول التيار. نبدأ على بركة الله. المكونات لدائرة 12 فولت بتكون مقاومة، ديود، مكثف، اي سي الباور، شوبر، منظم جهد 12 فولت، منظم جهد 5 فولت، فوتوكوبلر. طريقة سير التيار الكهربائي من فردة ال راح يمشي التيار باتجاه مقاومة فيوزية، يعني مقاومة فيوزية رمزها R على المخطط. هاي بتكون 2 واط، بيكون قيمتها من 70 اوم وانت نازل للصفر اوم، يعني من 70 اوم، 10 اوم، حسب كل مبرمج، حسب كل مصمم ما يختاره. راح ينتقل الكهرباء للديود. بعد الديود راح تتم عملية توحيد الكهرباء. هون الكهرباء من المقاومة للديود بتكون AC. بعد الديود بصير DC. بعده راح يروح للشوبر. هي بالنسبة لفردة لفردة الفاز، يعني لفردة الزائد. طيب فردة النتر، فردة الناقص أو السالب، راح تروح مباشرة لمجموعة الباور. هذا الخط بيروح مباشرة، ولكن بعد الديود بيحطوا مكثف 400 فولت. 400 فولت 10 ميكرو فاراد. هذا للتنعيم، لأن تيار بالنسبة لتيار الاي سي بحالة ما يتحول للدي سي بصير متقطع، يعني بصير بهالشكل هيك، فاضي مليان فاضي مليان. هذا عملية شحن وتفريغ، يعني راح يعملوا بهالشكل. ومن هون على السالب هون بحطوا أواقيت فيرستور حماية للدارة. مجموعة الباور هي دارة متكاملة. نحن بالنسبة لنا كفنية صيانة غسالات أو مكيفات، نحن بيهمنا نعرف هي طريقة عملها، ما نعرف إيش شلون صنعت أو إيش في داخلها، ما بيهمنا إيش في بداخلها، فيها ترانزستورات، فيها. نحن هي معمل لحاله، هذا معمل لحاله، شرح موجود على الانترنت، كتير من الأخوة شارحينه طريقة عملها إذا حابب تدخل فيها بالمجال العلمي، ولكن ما بتهمنا بهالموضوع هذا. يعني احنا بنعرف بيهمنا نحن
هاي مجموعة باور راح يدخلها سالب على الأربع أجرين، هي بتجي سبع أرجل إلها، 3 أرجل من هالطرف و4 من هالطرف. هدول الأربعة تحت بيكونوا سالب، وهذا الخط بيروح على الشوبر. هذا برمزوله دي وهذا برمزوله سي. هذا رمزه. هدول كلهم على السالب، هون بروحوا على الفوتي كوبلر مشان تنظيم جهد 12 فولت. الشوبر هون في ملف ابتدائي، هون في ملف ثانوي. هذول بيكونوا الطرفين معزولات عن بعض، يعني انت بتحط من هون وبتحط من هون، بتقيسهم بالمقاومة، في مقاومة، بس هون مع هون ما في اي اتصال. بالنسبة لمجموعة الباور، مجموعة الباور شغلتها بس تعمل عملية تقطيع التيار. بحالة التقطيع راح يتخرج من الشوبر 12 فولت، لكن 12 فولت راح يجي نفس الشيء اي سي متردد. بحطوا هون ديود، هون ديود، نرجع بنوحد التيار، بدخل 12 فولت. هون عنا منظم الجهد 12 فولت. 12 فولت راح يدخلوا الموجب من هالطرف ويدخلوا السالب بالنص، راح يخرج لنا 12 فولت. 12 فولت راح تروح على منظم جهد تاني 5 فولت. 5 فولت، وبنفس الشيء راح تروح على الفوتيكوبلر، والسالب اللي دخل على 12 فولت راح يدخل على الفوتيكوبلر. في بعض الشركات يعني بصنعوا السالب بيكون على كامل اللوحة، يعني ما بيكون خرج سالب، بياخد السالب من هون، عفوا يعني بياخد السالب بياخده من الأجر السي. بحال ارتفع الفولت راح يتحسس الفوتيكوبلر ان الفولت ارتفع، راح يطلب البوابة هي السكر حتى ينزل الفولت. فهو الفوتيكوبلر بتحكم برفع التيار وهبوط التيار. هي بالنسبة للدارة راح يتخرج معنا 5 فولت. 5 فولت راح تروح على المعالج، السالب والموجب. السالب راح يكون مشترك من الشوبر يتاخد منه خطوط، والموجب من 5 فولت راح يروح للمعالج، والمعالج هو بدوره بيعطي الأوامر لجميع القطع. راح يعطي الأوامر لجميع القطع في الغسالة. هي راح ناخدها طريقتين في دائرة التحكم أو الكنترول. نيجي على طريقة الفحص وطريقة معرفة العطل وين. نحن في حال اجانا اي كارت، بحال اجا الكارت ما فيه ليد شغال، يعني نحن عرفنا هون الدخل وصلنا ل 220 هون ما في عنا الليدات هدول ما اشتغلوا. ايش نجي نعمل؟ نجي مباشر راح نحط مطرح ما نهينا، مطرح ما راح نبدي. نحن بدينا من مدخل 220، هون راح نرجع رجوع بالعكس. اول شي راح نحطه على التيار المستمر الدي سي. راح نيجي مباشر بعد الشوبر، راح نحط اجر هون واجر هون، راح يقيس عنا 18. يعني انا لا حدا يضحك علي اني انا بجرب على ورقه، لكن انا عم بعلمك. راح نحط هون، راح يجينا 12 فولت. بحال اجانا 12 فولت هون، فهي هذا الطرف كله شغال، هيك كله شغال. اذا هذا 12 فولت شغال راح نجي مباشر على المعالج،
المعالج له السالب وله الموجب. هون جانا 5 فولت، فإذا الدارة هي كاملة شغالة. دائرة التغذية من بداية دخول 220 لوصول للمعالج هي بتكون شغالة، ما في عليها أي مشكلة. طيب جينا لهون ما في عنا 12 فولت، راح نيجي على المكثف هون، نحط إجر هون وإجر هون، راح يجينا بحدود 320. طيب اجينا 320 عنا هي عاطلة. هذا نادرا ما يعطل يعني، ولكن إذا حبيت تقيسه راح يعطي مقاومة. هون وهون ما بيعطي مقاومة، هون وهون بيعطي مقاومة، لأني سيليكون عبارة عن ملف. هذا ملف ابتدائي، ملف الثانوي. طيب جينا لهون ما عطانا 320. طيب نرجع خطوة، بنخلي ايدنا على السالب، بنرجع خطوة للديود، بنقيس هون. هي مقاومة فيوزية بده يعطينا 220. طيب ما عطانا 220، بنرجع خطوة، هون عطانا 220. هي المقاومة الفيوز ضرب، راح نغيره. طيب بعد الديود بحطه هون مكثف، يعني هون بيجي مكثف. هي مكثفات فقط للتنعيم، هدول ما لهم علاقة بالدائرة. يعني هون في مكثف راح يجيك، وهون في مكثف. هي مكثفات للتنعيم، لكن الخطوط الرئيسية للقياس هي. أما ما تبقى المكثف إيش الأعطال، هلا راح نتحدث عن الأعطال اللي بيعملوها كل واحد من بيناتهم، إيش بيعمل الأعطال. بالنسبة للأعطال، عطل المعالج بيعمل شورت. كارت الغسالة ما بيعطي، لا بيعطي إنارة، لا بيشغل ليد، ولا بيعطي إشارة على الشاشة. يعني عبارة سكون تام، يعني مو شغال، تشعر فيها ما شغالة ساكنة. محتمل يكون العطل من منظمات الجهد، انت راح تقيسهم مثل ما تحدثنا فيه. المقاومة بتعمل قطع كامل، نفس عملية المعالج، سكون كامل. الديود نفس الشيء، مجموعة الباور نفس الشيء. هاي الدارة بأكملها فقط لتخرج 12 فولت. في بعض الشركات ما بحطوا هدول اثنين ما بحطوهم، عن طريق مقاومات خافضة للجهد ومكثفات بخرجوا 12 فولت وبخرجوا 5 فولت. هي بالنسبة للدارة. وإذا عجبك الشرح بإمكانك تشترك وتفعل زر الجرس مشان ننزل فيديو، من أجل وقت ننزل فيديو شرح دائرة الكنترول يصلك الإشعار. وإن ما بدك تشترك ادعينا بالتوفيق، والسلام عليكم.